السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله غتشاركوا معايا التقضيه اللي كندير كل شهر، كطلع لي اقتصاديا اتقداو. عندي هنا الحليب، كناخذ 6 كرتونة فيها 6 كدير 32 درهم. وعندي الزبدة، هاد النوع هذا زوين بنينه بزاف، كدير 10 دراهم. وعندي اتاي، هاد النوع هذا البارود، او هذا اول مرة غناخذو، يعني كناخذ كل مرة كناخذو، وهذا النوع يعني اول مرة غادي نجربو، داير ب 11 درهم. وهنا كاين الشكلاط ديال الدهن، زوين وبنين بزاف وكبير، يعني قاعة كبيرة كدير 20 درهم. وهنا عندي هاد الحبيبات ديال الشوكولاط اللي كديروا في كوكيز وكاب كيك، كيديروا 11 درهم. وهنا خديت هاد الشكل هذا ديال المقارونيه، دايرة 15 درهم. وهذا النوع هذا اللي خديت ديال الطون، انا خديت كله مطيشه، وكاين حتى الزيت، بغيتو الزيت حتى هو كاين. عندي هنا 6، خديت 6 الوحدات ب 47 درهم. مايونيز ستار كبيرة خديتها ب 15 درهم. والزيت بطبيعة الحال 5 لتر ديال الزيت هاله خديته ب 89 درهم. والسكر هنا خديت جوج، خديته ب 11 درهم. وهاد الهريسه هادي زوينة نقية، يعني الناس اللي كتبغي الحار، دايرة 6 دراهم. وهنا لانشون عندي جوج لانشون طبيعي خديته ب 21 درهم. وفي مواد التنظيف خديت هاد التيد هذا زوين اوني. كنتمنى تسمعوني مزيان لان ضربني البرد، كنتمنى الصوت ديالي يكون واضح. هذاك خديته ب 5 دراهم. وهاد اوني هذا الكبير داير 15 درهم. والفرماج هنا 96 قطعه، راني خديت منه وحده، وكل وحده فيها 16 قطعه، داير 62 درهم. كيطلع اقتصادي بزاف وبنين، وكاين بزاف ديال الانواع، كاينين بزاف، يعني الناس اللي غتمشي اتقداو راه غادي تختار اللي بغات، اي نوع بغات. ونسيت هذه ما دوزتهاش، هاد القهوة هذه 10 دراهم. وكاينين بزاف ديال الانواع، وكاينين حتى الناس اللي عندهم l'appareil ديال القهوة، راه كاينين بزاف ديال الانواع ديال القهوة ديال l'appareil. وهاد كلينيكس هذا qualité ديالو زوينة بزاف، وكاين عاوتاني حتى هما فيه بزاف ديال الانواع، وكاين الاحجام صغيرة وكبيره، كدير 10 دراهم كما شفتوا. وعندي هنا هاد البرجر هذا، هاد البرجر صغير، كتجي كل وحده فيها 4، وزوين بزاف. انا خديت جوج منهم، وكاينين كبار، يعني اللي بغيتو كاين. وكاين حتى البيتزا، طورطات، دوك الطورطات الصغار الحلوين والمالحين، يعني كاين كلشي. هادو شريتهم انا ب 27 درهم، جوج ب 27 درهم. كما كتشوفوا تقضيه اقتصادية بزاف، كنتمنى تشوفوا اتقداو. وهذا الشيء كامل تقام عليا بهذا الثمن هذا، انا وريتكم 416، اقتصادي بزاف وزوين، يعني كتوفري بزاف، يعني وكاين حتى القطاني، كاين كلشي. كنتمنى لكم تزوروها وتقداو وتخليو لي التعاليق ديالكم وتقولوا لي كيفاش جاتكم التقضيه منها. شكرا لكم بزاف.